قعدت من النوم، تاكات، تعليقات، رسائل، الدنيا محترقه. يابا شكو؟ ميسي قال ريال مدريد افضل فريق في العالم. اي، بمن افضل فريق في العالم؟ بالتحكيم والسحر والشعوذه. وبعدين تعال، كل احنا نعرف اي فريق ياخذ دوري ابطال اوروبا يصير افضل فريق في العالم، مثل مانشستر سيتي ذاك الموسم صار افضل فريق في العالم. شغله ثانيه، افهم، افضل فريق في العالم بهذا الموسم فقط، مو بالتاريخ. لذلك ما ذكر لا ليفربول ولا ميلان ولا بايرن ميونخ. يعني تخيل انت يذكر مانشستر سيتي كافضل فريق بالتنظيم وما يذكر برشلونه. افهم، اعلم، بالعالم بهذا الموسم، مو بالتاريخ. واذا تسال ابو تياغو من افضل فريق بالتاريخ، راح يقول لك برشلونه. بوم. من افضل، ميسي لو رونالدو؟ يعني اثنيناتهم اساطير، واثنيناتهم قدموا لكرة القدم، واثنيناتهم من افضل اللاعبين في العالم، واثنيناتهم فازوا بالكرة الذهبية، وميسي فاز بالكرة الذهبية وفاز بكاس العالم. يعني اثنيناتهم اساطير، بس الافضلية تكون الميسي لان فاز بكاس العالم.